إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. قال موسى لربه: يا ربي علمني دعاء أدعوك به وعلمني ذكرا أذكرك به. فقال الله: يا موسى قل لا إله إلا الله. فقال: يا رب كل الناس يقولون لا إله إلا الله. فقال: يا موسى وعزتي وجلالي وارتفاعي على خلقي لو وضعت لا إله إلا الله في كفة والسماوات والأراضين في كفة لمالت بهن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح لهذه الأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين من ربه. صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا من بحثت عن العطور جميعها كيما يكون عطرك في الأنام نسيما، هل لي بأن أهديك عطرا فاخرا وهو الدواء إذا غدوت سقيما. هو قول رب العرش في قرآنه: صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم ولزوم طاعته، وأحذركم وأحذر نفسي من عصيانه ومخالفة أمره، قوله سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. هذا المخرج، ما أحوجنا لهذا المخرج ونحن في هذه الأوقات والملمات والأزمات؟ ما أحوجنا لهذا المخرج؟ ما أحوجنا لأن نتقي الله؟ لا نتقي الله كلمة هكذا، نتقي الله فعلا وسلوكا، نتقي الله عملا، نتقي الله أداء وواجبا، نتقي الله في كل شيء، في أنفسنا وفي بيوتنا وفي أعمالنا وفي مساجدنا وفي شوارعنا وفي مؤسساتنا. نتقي الله. تقوى الله منهج حياة أيها الإخوة الكرام. يقول الله سبحانه وتعالى موجها الخطاب لخير سلف سبقونا، الصحابة الكرام، يقول جل جلاله: يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. سألوا عن شيء فأجاب الله عنه سريعا، ثم انطلق إلى سبب المشكلة، سبب الخلافات، سبب الأزمات. اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. إذا كان هذا الخطاب موجه إلى الصحابة، إذا كان هذا الخطاب موجه لخيرة الناس، فما بالنا إذا كان لنا نحن ونحن بعيدون كثيرا عن زمن الصحابة الكرام. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. الإصلاح أيها الإخوة الكرام، الإصلاح هو منهج حياة نسير فيه في كل حياتنا، ليس فقط الإصلاح بين الناس. أنت عندما يتعطل جهاز في البيت تسعى لإصلاحه، أنت عندما يتعطل جهاز في جسمك تذهب إلى الطبيب تسعى لإصلاحه. هذا الإصلاح بشكل عام. عندما ترى خصومة هنا وهناك تسعى لإصلاحها. فالإصلاح فطرة إنسانية جعلها الله سبحانه وتعالى في قلوب الناس، لأن دعوة الأنبياء أصلا ما جاءت إلا للإصلاح. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
فالذي يسعى للإصلاح هو يسير على درب الأنبياء، الذي يسعى للإصلاح هو يسير على درب الرسل، هم الذين كانوا يصلحون، هم الصالحون المصلحون. كم بيت كاد يتهدم بسبب مشكلة وخلاف، فجاء أحد المصلحين فأنقذ هذا البيت. كم من دماء وأعراض وأموال سفكت وهتكت وأخذت، فجاء المصلح وأحدث صلحا ورد الحق لصاحبه. هذا هو عظيم أجر الإصلاح. ولذلك الله سبحانه وتعالى يقول: لا خير في كثير من نجواهم. معظم ما نتحدث به بيننا سرا ويسر به الناس لبعضهم لا خير في كثير منه إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. هذه الأمور كل الخير فيها. ولذلك يقول أنس رضي الله عنه وأرضاه: من أصلح بين اثنين، عندما تعلم أن هناك اثنين متخاصمين اسمع، من أصلح بين اثنين أعطاه الله بكل كلمة عتق رقبة. تخيل في مشاكل بتقعد أشهر وسنين، تخيل إنسان يدخل للصلح كل كلمة بعتق رقبة. تخيل كم من الأجور لمن يصلح بين الناس. ويقول الإمام الأوزاعي رحمه الله: ما خطوة أحب إلى الله من إصلاح ذات البين، ومن أصلح بين اثنين كتب الله له براءة من النار. هذا قول للإمام الأوزاعي. لذلك أيها الإخوة الكرام، هذه دعوة للإصلاح. لماذا؟ لأن الذي يؤجج العداوات ويؤجج البغضاء بين الناس ويؤجج النفوس ويثير النزاعات والفتن هو شيطان وإن تسمى بأسماء المسلمين ولبس لباسهم ومشى وعاش معهم. كيف شيطان؟ يقول الله سبحانه وتعالى: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء. هذه الوظيفة الشاغرة، وظيفة شاغرة هي وظيفة إثارة العداوة والبغضاء. اجتنبوها، نجتنب هذه الوظيفة لأنها وظيفة إبليسية، وظيفة الشيطان. إن الشيطان قد يئس أن يعبده المسلمون في جزيرة العرب، ولكن في التحريش بينهم يئس. لن يأتي أحد هناك يعبد الشيطان، لكن لم ييأس الشيطان أن يحرش بين الناس. ولذلك كانت عقوبة من يدخل بين اثنين ويحرش بينهما عقوبة عظيمة. ليس من المسلمين من يحرش بينهم. قال عليه الصلاة والسلام: ليس منا من خبب امرأة على زوجها ومن خبب عبدا على سيده. الذي يفسد زوجة على زوجها أو يفسد عبدا على سيده يجعل الزوجة تتمرد على زوجها، يجعل العبد قديما يتمرد على سيده، ليس منا. وفي حديث آخر: ملعون من فعل هذا، في كتاب الكبائر. ملعون من يفعل هذا، ملعون من يسعى بين الناس في الإفساد. لذلك أيها الإخوة الكرام، أمر مهم جدا. ما هو؟ عندما أعلم أن هناك مشكلة بين طرف وطرف، بين عائلة وعائلة، بين أسرة وأسرة، الأصل أيها الإخوة الكرام أن ندرك أولا أننا مختلفين. بعض الناس يريدنا إذا حصل صلح أن نتفق. لا، خلينا مختلفين، نبقى مختلفين، لأننا نحن الآن نلبس مختلفين ونأكل مختلفين ونشرب مختلفين، وكل يأتي من طريق مختلف، وكل في عقله أفكار تختلف عن الأخرى. نبقى مختلفين، ليس هناك مشكلة في الاختلاف. إذا كان اختلاف تنوع، إذا كان اختلاف يثري الحياة، ليس هناك أي مشكلة. لكن أن نعلم كيف ندير خلافاتنا في البيت، أن ننطلق من البيت، لأن البيت هو اللبنة الأولى. إذا اختلف الرجل مع زوجته، الأصل أن يحل الرجل مشاكله داخل البيت ولا يخرجها، حتى ليس داخل البيت، داخل الغرفة. الأصل الأولاد لا يعرفوا بالمشكلة، حتى أبنائك الأصل ألا يعرفوا بخلافك بينك وبين زوجتك. ليس كبعض الناس عندما يحدث أدنى خلاف يدرى هنا ويدرى هناك، يعلم كل الناس بهذه المشكلة. لا يجب أن نفعل ذلك. هذه نصيحة. كل إنسان يحدث هناك خلاف في بيته ألا يدخل طرفا ثالثا فيه إذا كان يستطيع أن يحل بنفسه. لماذا؟ لأنك قد تختلف مع زوجتك، فيأتي طرف ثالث ليحل المشكلة، فتحل هذه الخلاف ويحل هذا المشكلة. بعد ذلك
يصبح هناك ود بينك وبين زوجتك، فيأتي الطرف الثالث ربما في يوم من الأيام يعيرك ويقول: تذكر يوم أن أصلحتك مع زوجتك؟ تبقى غصة، ويعرف أسرارك ويعرف كل شيء عنك. هذا لا يجب أن نفعله في أنفسنا. لذلك أيها الإخوة الكرام، صفات رجل الإصلاح، حتى تكون رجل إصلاح تصلح. أي إنسان بينفع يدخل في مشكلة ويحل؟ أي إنسان لقى مشكلة بين اثنين أو بين جماعة بينفع يدخل يحل؟ لأنه يا إخوة بعض الناس يدخل في مشكلة صغيرة فتصبح كبيرة المشكلة. بعض الناس لو لم يتدخلوا في بعض المشاكل كان أفضل من دخولهم في بعض المشاكل. ليس كل إنسان يستطيع أن يتدخل لحل أي مشكلة. أولا أن يكون مخلصا لله سبحانه وتعالى، هدف الإخلاص، هدف الإصلاح بين الناس. إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما. إن يريد تفسير، أن يريد المصلح إصلاحا فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. إن يريد الحكمان إصلاحا يوفق الله بينهم. هناك من حمل الآية أيضا على إذا كان أيضا الطرفين المختلفين يريدان إصلاحا. ولذلك كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه إذا أرسل حكمين لحل مشكلة وعاد الحكمان لجنة رجعت بدون ما تحل المشكلة كان يضربهم بالضرة، كان معه عصا يضربهما. لماذا تضربنا يا أمير المؤمنين؟ لأن الله يقول: إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما. لو أنت ذاهب لتصلح وماخذ قرار تصلح كان أصلحت. الأمر الآخر أيها الإخوة الكرام، حسن السيرة. ما بينفع إنسان يحتاج إلى شهادة حسن سير سلوك يدخل يصلح بين الناس. ما بينفع إنسان كل حياته أسبقيات وجرائم ويدخل يصلح بين الناس. ماذا سيقول له الناس؟ سيقول له: حل مشاكلك بالأول، اذهب وحل مشاكلك بالأول، حل القصص اللي عليك. ما بينفع إنسان نصاب، ما بينفع إنسان مرتشي، ما بينفع إنسان قاتل، ما بينفع إنسان يدخل يصلح بين الناس، لأنه سيكون ذلك أدعى لأن لا يقبل كلامه. الأمر الآخر أن يكون له أسلوب، بيعرف يتكلم، له لسان حلو، يعرف كيف يتكلم، كيف يختار الألفاظ. ذات مرة اختلف رجل وزوجته فأتى بصاحب له ليصلح بينهما، فجاء هذا الصاحب فقال لزوجة صاحبه، قال لها: لا يغرك من زوجك، قال لها: عليك أن تعودي له، لا يغرك منه نتن إبطه ودقة قدميه وارتعاش ركبتيه وجحوظ عينيه وطول أذنيه. فقال له: اسكت اسكت اسكت، لقد أعلمتها من عيوب ما لم تكن تعلم، لقد عرفتها في مساوئ في لم تكن تعلمها. فضحوا، بدل ما يحل المشكلة ذكر عيوب أكثر مما كانت فيه. وهيك بعض الناس بيجي بيقول لأخ، بيقول له: عليك أن تتصالح مع أخيك، صحيح أخوك مجرم ونصاب ومبارح مسكناه في قصة كذا وكذا وكذا وفي قصة أنت كمان بتعرفهاش وفي لكن بضل أخوك، ولعها بزيادة. يجب أن يكون لبقا، يعرف كيف يتحدث المصلح. أيضا أيها الإخوة الكرام، يجب أن يتقي الله سبحانه وتعالى في الصلح، وهذا لوحده سأفرد له قسطا خاصا في الخطبة الثانية بإذن الله سبحانه وتعالى. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة ويفوز المستغفرين. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد رسول الله. لمحمد للعالمين رسول وهو الهدى وللورى قنديل. لأصلين على الحبيب المصطفى ما ظل بي نفس ولست أميل. كن قابل العذر واغفر زلة الناس ولا تطع يا لبيبا أمر وسواس. فالله يكره جبارا يشاركه ويكره الله عبدا قلبه قاسي. هلا تذكرت يوما أنت مدركه، يوما ستخرج فيه كل أنفاس، يوم الرحيل عن الدنيا وزينتها، يوم الوداع شديد البطش والباس، ويوم وضعك في القبر المخيف وقد ردوا التراب بأيديهم وبالفاس، ويوم يبعثنا والأرض هائجة والشمس محرقة تدنو من الراس، والناس في منتهى جوع وفي ظمأ وفي شقاء وفي هم وإفلاس، يفر كل امرئ من غيره فرقا. هل أنت ذاكر هذا اليوم أم ناسي؟ ويرسل الله أملاكا منادية: هيا تعالوا لرب مطعم كاسي، هيا تعالوا إلى نور ومغفرة
هيا تعالوا لرب الجن والناس أين الذين على الرحمن أجرهم فلا يقوم سوى العافين عن الناس. لذلك أيها الإخوة الكرام أمر مهم جدا أن تسامح وتصافح وتعفو عن الناس. الأمر المهم والخطير في موضوع الإصلاح وللأسف نعاني منه، وهو سبب لتجدد كثير من المشاكل والخلافات. تجد عائلة اختلفت مع عائلة أخرى، يتم الصلح، يتم الاحتفال، بعد فترة تعود المشكلة بين العائلتين. شخصين يقتتلان يصلح بينهما، نحتفل بالصلح، بعد فترة يعود الخلاف. ما السبب؟ السبب أيها الإخوة الكرام هو أن الله سبحانه وتعالى عندما أمرنا بالإصلاح أمرنا أن نصلح وأن نتقي الله وأن نعدل في الصلح. يعني الله لا يريد أي صلح، ليس أي صلح يريده الله سبحانه وتعالى. لذلك عندما قال وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت ماذا نفعل؟ فأصلحوا بينهما. ليس فقط أصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، لأنه طائفة وطائفة، قوم وقوم، جماعة وجماعة، حزب وحزب، بلد وبلد، صار قتال بينهم، عائلة وعائلة، صار دماء. يجب أن يكون هناك اتقاء لله سبحانه وتعالى، ألا يظلم صاحب الحق، ألا يجعلك حقدك على فلان، ألا تقسط في الصلح، أن ترد حق الضعيف له. يعني بعض الناس الذين يصلحون للأسف بعضهم، وأقول بعضهم، ماذا يفعلون؟ يأتي للطرف الضعيف يقول له أنت طرف ضعيف وليس لك حمل بفلان أو ليس لك حمل بالجهة الفلانية، سيصبح لك كذا وكذا وكذا وأنت لست حمل المحاكم وبهدلة ومراكز شرطة، فننصحك أن تتنازل ونلم الموضوع ونعمل صلح. لا يجوز، هذا ظلم عند الله سبحانه وتعالى. ليس هكذا الصلح. الصلح هو أن نتقي الله وأن نعدل وأن نعيد الحق لصاحبه، هكذا. ولذلك تتجدد كثير من المشاكل بعد الصلح. لذلك كان هذا يحدث أحيانا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. كان يأتي بعض الناس رجل لسانه حلو، كلامه كله كذب مصفط، بيقف بيتكلم هو ظالم، فيسمع النبي صلى الله عليه وسلم فيصدق كلام طيب. المظلوم يتكلم لا يستطيع، ليس معه حجة، ليس معه إثبات، لا يستطيع أن يتكلم. فانتبه النبي صلى الله عليه وسلم لهذا الأمر، أمر خطير، فقال عليه الصلاة والسلام أيها الناس إنكم تختصمون إلي ولعل أحدكم أن يكون ألحن بحجته من الآخر، واحد أشطر من الثاني في الحكي، فأقضي له على نحو ما أسمع، فمن قضيت له من حق أخيه بشيء فلا يأخذ منه شيئا. إياك تكون يوم ظالم والمحكمة تعطيك حق وتقول أنت القانون، إياك أنت أدرى إنسان بنفسك. أحيانا بتكون أنت ظالم، جيب محامي شاطر تعطيه الأموال فيصبح الحق لك. إذا كنت تأكل حقه في الدنيا أنت تأكل نار، فإنما أقطع له قطعة من النار فلا يأخذها. قطعة من النار، قطعة الأرض اللي أخذتها ظلم هذه قطعة من النار. الذهب اللي أخذته، المال اللي أخذته، السيارة اللي أخذتها، كل شيء أنت أخذته ظلما، وإن كان في القانون لك غطاء، لكن أمام الله سبحانه وتعالى لن يأتي لا محامي ولا قانون ليدافع عنك. فاتق الله سبحانه وتعالى. أسأل الله العلي العظيم رب العرش العظيم ونحن في هذه الأيام المباركات، في هذه الأيام الطيبات التي يملأها الود والوفاق والصلح، أن يتمم الله سبحانه وتعالى صلح شعبنا وأن يؤلف بين قلوبنا ويجمع على الحق كلمتنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.